في مدينة صور، مدينة فينيقية تحت الماء. التفاصيل في تقرير خاص لرنين إدريس. سيدة البحار وأم المدن صور، على أرضها شيد التاريخ ببصمات الشعوب المختلفة، وفي بحرها حضارة عمرها 5000 عام، وفي أعماق هذا البحر تسكن ثروة حيوانية وسمكية لاقت في هذه المياه ملاذا آمنا وغير ملوث. بعد دراسة لمركز علوم البحار تبين انه الشط الممتد من صور للناقورة هو انظف شط بلبنان. بقاع بحر صور اهم مدينة تاريخية غرقانة عمرها 5000 سنة. في مجموعة من الطرقات والأعمدة اللي موجودة بتوصلنا للمرفأ الفينيقي اللي هو بيتسمى المرفأ المصري، بالإضافة لكنز موجود بقاع البحر هو مجموعة كبيرة من الفخار، منطقة كتير مميزة. والسبب الثالث هو في أهم موقع للسلاحف. ما يميز هذه المحمية المائية التنوع البيولوجي والعمل الدؤوب لحماية أنواع السلاحف البحرية. في تعاون كثير كبير بين المركز اللبناني للغوص وبين بلدية صور ومحمية صور من أجل الحفاظ على السلاحف اللي موجودة وتوعية السباحين والغواصين اللي بيجوا بيقصدوا هيدي المنطقة. نحن عم نحاول دايما نصور التلاميذ اللي بيجوا على المركز مع السلاحف ونفرجيه إنه هيدي منا حيوان مؤذي. تنشط السياحة البيئية على هذا الشاطئ من خلال السكوبا دايفنج، وذلك بهدف اكتشاف المدينة الغارقة تحت الماء والتعرف على سكانها من الأسماك المتنوعة. إذن في هذه المحمية الطبيعية ثروة حيوانية وآثار، فكيف تحمى هذه النعمة من التلوث؟ حماية محمية صور البحرية أولوية لإبقاء هذا الشاطئ بعيدا من خطر التلوث، وذلك من خلال المبادرات الفردية لتنظيفه. كل نهار سبت وأحد يعني بننزل بمبادرة شخصية، بننزل بنلم بحوالي 3 ل 4 كيلو كل أسبوع، ما بين تنك، ما بين أزاز، ما بين حفاضات، ما بين كتير أشياء بتكون العالم عم تكبها بقلب البحر. وبنفس الوقت نحن من فترة كان عندنا نشاط مع بلدية صور، نزلنا كمان نظفنا كل منطقة الجمل البلاستيك. كانت رسالة لكل الناس يلي هن رواد الشاطئ ويلي هن بنفس الوقت اللي معهم لانشات. الغوص في أعماق بحر صور هو غوص في الحضارة القابعة في عمقه، وهو غوص للتفكير بكيفية الحفاظ على هذه الثروة البيئية وحث المعنيين لإبعادها من شبح مكبات النفايات ومياه الصرف الصحي، ليبقى إرث مدينة أليسار دليلا هاما على خريطة السياحة اللبنانية.